اجي تشوف واحد السؤال تيتحط في الوطنية دائما ديال SVT و PC، وما تيجاوبوش عليه الدراري. اجي نوريه لك بطريقة مبسطه. montrer que ان a اس 2028 كتنتمي ل R. شنو تندير انا؟ تنجي تناخذ العدد a، تنصايب له الموديل ديالو اللي هو ال réel au carré plus l'imaginaire au carré، شحال عطاتني؟ واحد. من بعد كنشد a، تنصايب له الشكل المثلثي، كنعمل بالموديل وكنستخرج ال R بمداخل cos sinus. بطريقة مبسطه، اش كندير؟ كناخذ ال réel، كنجمع واحد زائد جوج هي ثلاثة، إذا تعطيني pi على ثلاثة داخل ال cos وداخل ال sinus. أنا صايبت الشكل المثلثي. من بعد، باش نجاوب على السؤال، تناخذ العدد a أس 2028، ولكن ما تناخذش l'algébrique، تناخذ a على الشكل المثلثي وتنرفعها أس 2028. اش تندير لها؟ كتقول لي la formule de Moivre ان a كتاخذ ليها الموديل ديالها واحد وكترفعو أس 2028، وتاخذ لها l'argument اللي داخل ال cos وال sin كتضربها في 2028. هذه هي صيغة موافر. من بعد كتحسب 1 أس 2028 هي واحد، وال cosinus ديال 2028 pi كتعطينا هي cosinus 676 pi زائد i sinus 676 pi. من بعد كتحسب واحد عامل ال cos ديال العدد زوجي في pi دائما معروفة هي واحد، وال sinus ديال العدد زوجي في pi دائما هي zéro. اذا في الاخير شحال غتبقى؟ واحد في واحد هي واحد، اذا واحد ينتمي الى R. وانا جاوبت على سؤال ديال l'examen على نقطه. الا بغيتي بحال هاد الاسئلة ديال l'examen، شارك معنا في الصفحه.